السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنوان موضوعنا النهاردة في ملف حيوي للغاية، وهو ملف الطاقة في مصر. المرحلة اللي احنا فيها طبعا بعد حدوث ثقب ومشاكل الطاقة، موارد الطاقة، طبعا كان من اللازم البحث عن مصادر جديدة للطاقة، والعالم على مستوى الأمم المتحدة بدأ باحثا في هذه الوسائل، وطبعا كان من خلال الوسائل الجديدة والطاقة الجديدة والمتجددة المتمثلة في الطاقة الشمسية وطاقة الرياح. قد يتحول هذا إلى أمر واجب، لأن طبعا العالم كله وبأجمعه عندما استخدم الطاقة التقليدية من خلال البترول والفحم تسبب في تلوث المناخ وتلوث الغلاف الجوي. إذن المحافظة عليه وإصلاح ما أفسده الآخرين يعد من الواجب الذي يجب أن نهتم به. مصر ربنا سبحانه وتعالى منحها بشكل كبير جدا بوسائل متعددة، وده اللي احنا محتاجين ان احنا نهتم بيه ونحافظ عليه. في إدارة المشروع يعني في ملف الطاقة أتمنى أن السادة المسؤولين يهتموا بجزئيتين في هذا الأمر. الجزء الأول هو توفير الطاقة وتوعية المواطن المصري كيف يحافظ على الطاقة وكيف يوفرها. الجزء الثاني هو زيادة إنتاج الطاقة في مصر والبحث عن مصادر جديدة لها. توفير الطاقة بالنسبة لمصر جزء أساسي، لابد أن يكون جزء من برنامج الإصلاح في مصر الذي ما زلنا ننتظره من خلال الجهات المسؤولة لطرح هذا المشروع على المجتمع المصري وللمشاركة فيه، وفي نفس الوقت طرح كل الأفكار التي لدى المواطن المصري ولدى الشباب ولدى الشعب المصري. للأسف الشديد في مصر بيحدث إهدار رهيب لعمليات الطاقة في مصر. يعني عايزين نقول إن أي مشروع مجرد إن احنا نعمل عملية توفير فيه هي عبارة عن معاملة مكسب. بمعنى النهاردة في الطاقة لو احنا مثلا حافظنا على 100 ميجا وات على سبيل المثال، في مقابل احنا بنصنع 500 ميجا وات، يبقى احنا في هذه اللحظة وفرنا بدل ما نحصل على 5، لا احنا حصلنا على 600. إذا يجب أن تتوازى عمليات التوفير مع عمليات الإنتاج وزيادة الإنتاج في عمليات الطاقة. للأسف الشديد جدا وزارة الكهرباء والطاقة بتشارك بشكل مباشر في إهدار الطاقة. هدي مثال بسيط قوي، ان في كل يوم او بعض الايام بنشوف ان اعمده الاناره في الشارع مضاءه، والراجل اللي هو العامل بيعمل على هذا من اجل اصلاح اعمده الاناره في ضوء النهار والشارع كله مضاء. العمليه بسيطه جدا، ان احنا لو قلنا للموظف ده يقوم بالمرور ليلا على الشارع ده ويعلم بتباشيره بسيطه عشان ما نكلفش الدوله اي شيء، بتباشيره على اعمده الاناره الغير مضاءه، وتاني يوم الصبح يطفي الشارع زي ما هو ويدخل يشوف كل الأعمدة اللي هو علم عليها بالليل، ويبتدي يصلح، يشوف اللمبة، لو اللمبة دي اشتغلت شغالة يبقى مفيش مشكلة، يبقى المشكلة في السلك. من خلال مجسات مش محتاجة ان هو يكون عنده تيار كهربي، من خلال مجسات يجرب هذه الوصلات الداخلية لأعمدة الإنارة، يبقى هنا احنا وفرنا شارع أو 2 أو 3 أو 4 في كل محافظة في كل مدينة. لما نعد عدد المدن في عدد الشوارع على مستوى الجمهورية أعتقد ان احنا ممكن بنوفر كميات كبيرة من الطاقة. ظاهرة أخرى ظهرت مؤخرا برضو إهدار للطاقة من خلال وزارة الأوقاف، لأن وزارة الأوقاف لا تقوم بالرقابة على المساجد بهذا الشكل في هذه النقطة، وأنا بحب أوجهها برضو للسادة المسؤولين. بقول مؤخرا إن كافة المساجد أصبح فيها تكييف واثنين وثلاثة وعشرة، بتدخل في الصيف عشان تصلي تبص تلاقي نفسك سقعان، بتطلع من بره تاخد دور برد. ده حاجة طبيعية في كل مساجد مصر. القضية في قضية إهدار الطاقة، لأنه ده موضوعنا. بنقول النهارده ضروره ان تقوم وزاره الاوقاف على عدد التكييفات الموجوده في المساجد ودور العباده، بحيث ان يكون كل عدد متر مربع كميه محدده من التكييفات. في ديننا الحنيف بيقول اخشوشنوا فان النعمه لا تدوم، ده حديث عن الرسول عليه الصلاه والسلام. فاحنا اذا المفروض يكون في ضوابط من وزاره الاوقاف للتحكم لحمايه إهدار الطاقة في المساجد، يعني المفروض إن احنا نحافظ عليها في دور العبادة. وزارة الصناعة أيضا لها دور آخر في عملية الإخفاق في توفير الطاقة، إن المصانع كلها بتشتغل بنظام تقليدي. القضية إن التيار الكهربي في ذبذبات مختلفة متنوعة،
وهناك لا يوجد هناك عدم ثبات للتيار الكهربي، ده بيسبب إهدار لكميات كبيرة من الطاقة. محتاجين إن وزارة الطاقة، وزارة الكهرباء، أنا آسف، وزارة الصناعة تقر عملية أجهزة توفير الطاقة في خلال هذه المصانع، ويكون هناك عملية إجبارية لتركيبها من أجل توفير كميات كبيرة من الطاقة. في المنازل من المهم والمهم للغاية إن احنا يكون عندنا إدراك إن اللمبات الكهربية التقليدية هي لمبات بتستهلك كهرباء أكثر من العادة، وتحولها إلى طاقة حرارية وليست إلى طاقة إضاءة. إذا اللمبات الكهربية الحديثة الموفرة هي لمبات نحتاج إلى الإدراك أننا لابد أن نستخدمها في منازلنا وفي كافة طرقاتنا. هناك مسؤولية مدنية، هناك مسؤولية مدنية تكون من خلال قنوات الصحافة والإعلام والقنوات المرئية والمقروءة. على الجميع أن يشارك في توعية المواطن المصري بشكل مستمر وبشكل منفصل من أجل توعية المواطن المصري على أن هناك ضرورة من أجل الدخول في مرحلة النهضة في مصر. شكرا لكم وإلى اللقاء.